السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر سبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. بس قبل ما أبدأ قصة اليوم، كل واحد فيكم له $50، بس ركزوا على الكلام اللي راح أقوله الحين، لأن بنهاية هذا الكلام راح تحصلون على هال$50. الموضوع اللي راح أتكلم لكم عنه الحين صار محط اهتمام الجميع في الآونة الأخيرة، واللي هو العملات الرقمية. إذا رجعنا بتاريخ التكنولوجيا وخاصة خلال آخر عقدين راح نلاحظ أن كل شيء حولنا صار رقمي أو أغلب الأشياء، بحيث أن جاء الإنترنت سوى ثورة في عالم الاتصالات. قبل إذا أنتم كنتم من الجيل اللي عاصر هذه الأمور كنا نرسل الرسائل عن طريق البريد، بعدها جاء الإنترنت صرنا نستخدم البريد الإلكتروني ووسائل التواصل الاجتماعي والواتساب إلى آخره، فبالتالي أصبحت الاتصالات فورية ورخيصة أكثر من قبل. بالضبط هذا اللي راح تسويه العملات الرقمية، لكن في عالم المال والأعمال. يعني إلى الآن ما زلنا نحول ونرسل أموالنا بالطريقة التقليدية، وهذه الطريقة بطيئة لأن أحيانا تستغرق التحويلات الدولية أيام في بعض الأحيان. هذا غير أنها تتطلب إجراءات طويلة، وحتى أحيانا نضطر أن نروح بنفسنا للبنك عشان نحول هالأموال. وطبعا لا ننسى أن البنوك هم بعد تاخذ رسوم، وأحيانا تكون مرتفعة مقابل هذه الخدمة. أما العملات الرقمية مثل البيتكوين فهي تقنية تمكنك أنك تحول الأموال من حساب لآخر بدون لا تحتاج إلى وسيط مثل البنك، فهالشيء يخلي عملية التحويل أسرع وأرخص وبسهولة، مثل سهولة رسالة الواتساب. فإحنا الحين حاليا قاعد نعيش في عالم رقمي، ومن المنطقي أن تصير أموالنا رقمية. في الوقت الحالي أقل من 4% من العالم هم اللي يمتلكون هذه العملات الرقمية، وهو بالضبط نفس عدد الأشخاص اللي كانوا يستخدمون الإنترنت سنة 1999. والأهم من ذلك أن أذكياء العالم مثل رئيس تسلا التنفيذي إيلون ماسك، ومثل الرئيس التنفيذي لشركة أبل تيم كوك، والرئيس التنفيذي السابق لشركة تويتر جاك دورسي، وغيرهم الكثير من الأشخاص اللي استثمروا بالبيتكوين. حتى فيسبوك نفسها غيرت اسمها من فيسبوك إلى ميتا، اختصارا لميتافيرس، واللي هي علامة واضحة جدا للتحول الرقمي، وأن العملات الرقمية راح يصير لها مستقبل واعد. الجميل بالموضوع أننا ما زلنا في وقت مبكر من تبني هذه التكنولوجيا الجديدة. فإذا كنت ناوي أنك تبدأ رحلتك في التداول والاستثمار في العملات الرقمية وتكون بطريقة آمنة وقانونية، فلازم تسجل في منصة كوين مينا. كوين مينا هي منصة لتداول العملات الرقمية، وتكون منظمة بالكامل، وكذلك مرخصة من بنك البحرين المركزي، وهذه أهم نقطة لازم تركزون عليها. وعندهم تطبيق سهل جدا ومتوفر باللغتين العربية والإنجليزية، ويوفروا لكم كذلك خدمة عملاء 24 ساعة طوال أيام الأسبوع للأشخاص المقيمين في البحرين والسعودية والكويت والإمارات وعمان. وكذلك تقدر تستخدم خدمة الإيداع والسحب بعملتك المحلية عن طريق حسابك البنكي أو عن طريق بطاقتك الائتمانية. فالحين راح نوصل لأهم نقطة. أول ما تسجل بالتطبيق وتتحقق من حسابك من خلال الرابط الموجود تحت بالديسكريبشن، راح تحصل على $50 تقدر تبدأ فيها رحلة استثمار في العملات الرقمية. بس أهم نقطة، بعد ما تسوي حسابك توثقه. بعد التوثيق راح تلقى بحسابك موجود $50. فبس خلونا ندخل بقصة اليوم. دائما نسمع عن القصص اللي تكون خارقة للطبيعة، سواء صارت بوقتنا الحالي أو في الماضي، وفي الغالب نطلع بنظريات متعددة. لكن قصة اليوم مختلفة، لأن في قصة اليوم راح نرجع بالزمن ل200 سنة ونشوف القصة بالكامل بنظرة الناس بهذاك الوقت، كيف كانوا يتعاملون إذا شافوا شيء مرعب أو غير اعتيادي. والغريب بهالقصة هو إنها تحولت من قضية خارقة للطبيعة إلى جريمة قتل حقيقية. القصة صارت في منطقة هامر سميث، وهالمنطقة تقع بالتحديد في غرب لندن. نقدر نقول إنها كانت عبارة عن قرية بسيطة وهادية، هالكلام في أوائل القرن ال19، وكانت كل البيوت فيها توها جديدة. ولكن في هالوقت صار شيء أثار فوضى بين سكان المنطقة وغير حياتهم 180 درجة. في عام 1803 لاحظوا بعض سكان هالمنطقة بظهور شيء أو كيان غريب كل ما طلعوا بوقت متأخر من الليل، وبدأوا يتكلمون مع بعض ويوصفون شكل هذا الشيء أو هذا الكيان. الوصف كان كالتالي: شبح طويل جدا مغطى بالكامل بكفن أو غطاء أبيض، والبعض قال إنه كان عنده عيون زجاجية كبيرة وقرون، والملاية اللي كان لابسها عليه اللي هو نفس الغطوة كانت مصنوعة من جلد حيوان
عزكم الله. وكان يتجول بالأماكن المحيطة بالمنطقة في وقت الليل، شخص 2 3، وبدأ أعداد الناس اللي شافوه تزداد، وكلهم أجمعوا أنهم شافوه بنفس هالمواصفات وفي نفس التوقيت. فكان الشبح يهاجم أي شخص يشوفه قدامه، ويظل يطارد هذا الشخص إلى أن يفلت منه، أو يقرر الشبح أنه يختفي ويتركه لحال سبيله. كان هالشيء مخيف حيل وغير اعتيادي. وخلونا نحط بعين الاعتبار ان الشوارع بهذاك الزمن ما كانت مثل اليوم، كان الليل ليل والظلام دامس. وفي قرية تعتبر جديدة مثل هامر سميث ما كانوا السكان متعودين اصلا انهم يطلعون بهذا الوقت متاخر من الليل، فبدت القصص تزيد حول هذا الشبح. الناس بدأوا يخافون ويتساءلون شنو ممكن يصير لنا لو مسكنا او قضى علينا. فالسكان بهذاك الوقت ما كانوا يعتقدون ان الشبح هو لرجل قروي انتحر في السنة اللي قبلها قبل ما يسكنوا هالمنطقة، واندفن في ساحة الكنيسة. وكان الاعتقاد بهذاك الوقت ان ما يصير يدفنون اي شخص انتحر بساحة الكنيسة، لان باعتقادهم ان ارواحهم ما راح تكون مرتاحة، فلازم يندفنون بأي مقبرة إلا ساحة الكنيسة. فعشان كذي كانوا متوقعين إن شبحه ما زال معاهم ويتجول بينهم، وعلشان كذي يحاول يأذيهم أو ينتقم منهم بطريقة ما، وإن روحه ما زالت غاضبة وحزينة. والبعض الثاني يقول إن أصابتهم لعنة بسبب إنهم دفنوا هذا الرجال القروي اللي انتحر في ساحة الكنيسة. المهم في أحد الليالي كان في سائق عربة يمشي بعربته ومحمل بالعربة ناس، فكانت العربة كبيرة واللي موجودين داخل تقريبا 16 شخص ويسحبهم 8 أحصنة. وفجأة وبدون سابق إنذار طلع قدامهم هذا الشبح، وهني السائق فقد أعصابه من الخوف لدرجة انه قاعد يصرخ بشكل هستيري، وترك العربة والركاب وانحاش. ومو هذا الشخص الوحيد، في رجال ثاني اسمه توماس كروم صار له موقف مع الشبح مخيف أكثر من هذا. في أحد ليالي الشتاء الباردة كان توماس قاعد يمشي قريب من الكنيسة، نفس المكان اللي فيه المقابر ونفسه اللي يندفن فيه الرجل القروي. فكان توماس يمشي وحاط ايده بجيبه، وفجأة حس بشيء يقرب منه من ورا، وما مدى يلف الا وحس بأنه في ايدين ماسكه رقبته وتخنقه. هني توماس طلع ايده من جيبه والتفت بسرعة وضرب هذا الشخص، بس الصدمة انه ما كان في شخص اصلا وراه، ما كان في اي احد وراه، وكان بروحه بالمكان. لكن توماس لما ضرب الشخص حس ايده تطق بشيء، وحسب وصفه ان الشيء اللي طقه كان ناعم، كان كأنه شرشف مو جسم انسان. لكن رغم هذا ما شاف اي شخص وراه. شنو تفسير اللي صار معاه؟ ما ندري. المهم وفي حادثة ثالثة، كان في مرة حامل قاعد تمشي بنفس المكان حوالي الساعة 10 بالليل، وظهر لها الشبح بس هالمرة قدامها. خافت المرة وقعدت تركض أسرع ما عندها، لكن الشبح كان أسرع منها وقدر يمسكها ويطيحها بالأرض، وبدأ يضغط بإيده عليها إلى أن فقدت الوعي. وبعد ساعات شافوها بعض سكان القرية طايحة بالأرض، فقوموها وخذوها معاهم البيت. وبعد ما قالت لهم قصتها كاملة، الشيء اللي صار معاها واللي شافته، يقال إنها راحت عشان تنام وما قامت بعدها أبدا. ومو هذه الضحية الوحيدة بس، هم في مرة ثانية كانت تمشي قريب من عند المقبرة، وفجأة في شيء سحبها اللي هو الشبح، سحبها من إيدها بقوة وطيحها بالأرض، وهذه بعد 3 أيام ماتت. الحين صار الوضع يخوف أكثر، الشبح مو بس يرعب السكان بل يتسبب في قتلهم. فمن بعد هالحوادث بدأوا سكان هامر سميث يقعدون ببيوتهم وما يطلعون بمجرد أن تغيب الشمس، نهائيا ما يطلعون. وصاروا ما يطلعون بالليل إلا لما يكون لشيء ضروري جدا، ويتجنبون الأماكن اللي يسمعوا أن الشبح متواجد فيها. صار الشبح حرفيا يشكل هاجس عند كل سكان القرية، ومو بس السكان، امتد الموضوع لخارج قرية هامر سميث. تخيلوا صاروا الناس يخافون انهم يزورون هالقرية او يزورون اقاربهم اللي موجودين بهالقرية، والموضوع وصل لدرجة ان التجار صاروا يرفضون انهم يوصلون بضاعتهم لهامر سميث خوفا من هجوم هذا الشبح او انه يقتلهم. وطبعا هالشيء كان له اثر كبير على الاقتصاد بانه طاح. مرت الايام وسكان هامر سميث يعيشون بخوف ورعب، وكل فترة وفترة يتعرض واحد منهم لهجوم هذا الشبح. فالسكان بهذاك الوقت ما صاروا يحسون بالأمان أبداً. وبعد فترة طلعوا مجموعة من الأشخاص ملوا من الوضع وكانت قلوبهم قوية، فقالوا لازم نحط حد حق هالموضوع، الشبح قاعد يهدد حياتنا في كل لحظة واقتصادنا طايح وفي ناس قاعد تنقتل. فهني تجمعوا وقرروا أنهم يسوون دوريات، وتكون هذه الدوريات مسلحة، ويبدؤون بمطاردة هذا الشبح بدل لا هو يطاردهم. فكانت الخطة كالتالي: بعد غروب الشمس يحاولون سكان القرية أنهم يقعدون بالبيت ما حد يطلع، ويطلعون هالمجموعة من الأشخاص بدوريات ويفتشون القرية بالكامل، وخصوصا الأماكن اللي انشاف فيها هذا الشبح. بس للأسف بعد ما طبقوا هالخطة اكتشفوا أنه مستحيل يقدرون يراقبون كل الطرق اللي داخل وحول هامر سميث، واستمر الشبح في تخويف سكان القرية. بعد فترة من المحاولات شاف أحد رجال الدورية الشبح وركض وراه بدون أي تردد، وحسب كلامه أنه شاف هالشبح اللي مغطي نفسه بالغطاء الأبيض يطير بالهواء ما عنده رجول، وقدر الشبح انه يهرب منه. وفي يناير من سنة 1904 في شخص اسمه فرانسيس سميث
راح نناديه باسم سميث لأن اسم سميث أصغر. سميث كان أحد أفراد الدورية وهو شاب كان عمره 29 سنة. كان يحس بغضب شديد بداخله اتجاه الشبح، ما كان عاجبه فكرة إن في كيان مجهول وقاعد يخوف أهله وأصحابه وما حد عارف يمسكه. هالفكرة كانت منرفزته حيل، ولهالسبب خذ سميث احتياطاته في أحد الليالي واستعد نفسيا وجسديا إنه ينزل بروحه في دورية وهو خلاص ميقن إنه راح يمسك الشبح هذا اليوم اللي يطلعه. المهم هو في طريقه قابل حارس المقبرة اللي هو ويليام جريدلر، وقال سميث خطته حق حارس المقبرة شنو راح يسوي. فحارس المقبرة كان له مواقف سابقة مع هالشبح بالطبع أكيد، وشافه أكثر من مرة قبل، وكذلك حاول إنه يطارده مرة من المرات لكن الشبح اختفى وما قدر يمسكه. فحارس المقبرة قال حق سميث إن أنا راح أروح معاك بعد ساعة بس بخلص كم شغلة وراح ألحقك. كانت هالليلة من أكثر الليالي ظلام، ويقال إنها من شدة ظلامها مستحيل تشوف أي شيء على الجانب الثاني من الطريق. ولهالسبب اتفق سميث مع حارس المقبرة انهم يقولون كلمة تعتبر كلمة سرية بينهم عشان يعرفون بعض. فبعدها خذ سميث سلاحه وبدأ يمشي بالطريق، واخيرا شاف سميث الشبح وبدون اي تفكير رفع سلاحه وصرخ عليه قال انا اللي راح اقضي عليك، واطلق عليه النار. بعدها اتجه سميث الى حارس المقبرة عشان يبشره اني قضيت على الشبح، فقال اخيرا قتلت الشبح. وبعدها رجع سميث وحارس المقبرة ومجموعة من الناس للمكان اللي ذبح سميث فيه الشبح. ومثل ما تعرفون اذا كان اللي اطلق النار عليه شبح ما راح يلقون شيء اصلا، ولكن في حال انهم لقوا جثة معناتها ان سميث قتل انسان، وهذا للاسف صار. لما اقتربوا من الجثة اكتشفوا انها ترجع لشخص اسمه توماس ميلووود، وهني كانت الصدمة. منو توماس؟ توماس كان عامل بناء في القرية وكان يلبس زي موحد خاص بالعمال، وهو عبارة عن بنطلون أبيض وقميص أبيض وفوقهم يلبس غطاء أبيض. ولأن الوضع كان حيل متوتر بعد ظهور الشبح والأقاويل اللي كانت تنقال بالقرية، نصحته زوجته أكثر من مرة إنه يغير هاللبس لأنه بكذي قاعد يعرض نفسه للخطر ويشكك الناس فيه. وقالت له الحين بهالوقت الكل يمشي معاه سلاح يبي يذبحون هالشبح، وأصوات طلقات النار نسمعها بكل مكان يوميا وتقريبا كل ساعة. لكن توماس كان عنيد وما كان يحس بخطورة الموضوع وش كثر هو كبير، وظل مصر انه يلبس لبسه، حتى انه في مرة من المرات في رجال وزوجته كانوا يمشون من بعيد وصرخ الرجال قال هذا الشبح يتكلمون عنه عن توماس، لان الوضع ظلمه فما يشوفون منه الا البياض مال لبسه. فاول ما قال الرجال هالكلمة التفت عليه توماس وقرب منه وقال له انا مو شبح، تبيني الحين اعطيك على وجهك عشان تعرف منو فينا الشبح؟ حرفيا ترى قال هالكلام هذا Do you want a punish in your face؟ وحتى بعد هالموقف استمر توماس يلبس لبسه. وفي يوم 3 يناير الليلة اللي قرر فيها سميث انه يقضي على الشبح، كان توماس في زيارة لبيت اهله وقعد لوقت متأخر من الليل، وفي حوالي الساعة 11 قرر انه يرجع بيته. فبعد ما طلع توماس من بيت اهله وكانت اخته واقفة عند الباب تراقبه وهو يمشي، وبعد لحظات سمعت صوت ازعاج وصراخ الشخص يقول راح اقضي عليك، وسمعت اطلاق نار بس ما كانت شايفة شيء لانه كله ظلمة، فقعدت تصرخ وتنادي توماس بس ما في أي رد. ومع الأسف لما طلعت من البيت اكتشفت أنه تم قتله. فلما رجع سميث إلى المكان وشاف توماس ميت بدأ يبين عليه ملامح الندم، خصوصا لما شاف دموع أخته. أنا قتلت شخص بريء بغباء مني اني بقتل شبح، وهو يدري ان الشبح اصلا ما يقتل. فبسرعه هني شالوا توماس وراحوا لطبيب القريه، رغم انهم كانوا متاكدين انه ميت. وبحسب التقرير اللي طلع طبيب القريه ان الرصاصه اللي اصابت توماس ادخلت من فك اليسار واخترقت النخاع وتسببت في وفاته بنفس اللحظه. وبعد وصول الشرطه للمكان تم القبض على سميث بتهمه القتل ونقلوه الى السجن عشان تتم محاكمته. في يوم 13 يناير بدأت محاكمة سميث، وكانت المحاكمة حيل مهمة في تاريخ القانون. صحيح ان سميث اعترف بجريمته بانه قتل توماس، لكنه كان مصر انه اقتله عن طريق الخطأ مو عمد. صح انه رفع سلاحه واطلق النار بكامل ارادته، بس سميث ما كان قاصد انه يقتل توماس الانسان، كان يبي يقتل الشبح، وهالشيء ما كان له اي اجابة بالقانون بهذاك الوقت. كان في خيارين فقط، اما قاتل او بريء، وبما انه في جثة معناته قاتل. المهم في اثناء المحاكمة كان وجه سميث باهت، وكان حيل مستحي وندمان من الشيء اللي هو سواه، لدرجة انه ما كان يقدر يوقف الا احد يسانده يقدر يوقفه، وكان يتلعثم بالكلام ومو قادر يدافع عن نفسه، حتى لدرجة ان بعض الناس تعاطفوا معاه وكانوا شايفين انه كان يحاول انه يسوي شيء زين، كان يحاول ينقذ اهل القرية من الشبح، بس بالنهاية تورط بقضية قتل بدون لا يحس. وعلى كل حال هذا ما غير من حقيقة ان سميث مذنب في قتل شخص بريء. بعد حيرة ومناقشات طويلة مرة افترضوا انه قتل عمد، ومرة قالوا انه بريء لأنه ما كان يقصد انه يقتل توماس، وهم افترضوا انه ممكن تكون قتل بهدف الدفاع عن النفس، ان سميث خايف من الشبح وعباله ان هذا هو الشبح فانا قتلته. بعد ما سمعوا كل الآراء قرر القاضي المسؤول عن القضية انه ما في اي شيء ممكن يخلي الجريمة شيء ثاني غير القتل، لأن كل الافتراضات ما راح تغير بالواقع، وإذا كان القانون يبرئ أي شخص
يقتل لأنه يظن أن اللي قدامه شبح، راح يكون في أعداد مهولة من القتلى. وهم قال أن رغم استياء سميث من موضوع الشبح، هذا ما يعطيه الحق أنه يطلع معاه سلاح ويطلق النار على الناس. وبعدها تم الحكم على سميث بأنه مذنب بالقتل العمد، وتم الحكم عليه بالإعدام شنقا. بسبب شهرة القضية بهذاك الوقت انتشر خبر إعدام سميث أنه راح يعدمونه، والكثير من الناس تعاطفوا معه وبدأت تتضارب الآراء. وفي يوم 25 يناير أصدر الملك جورج الثالث عشر حكم بالعفو عن سميث وتكليفه بالأعمال الشاقة لمدة سنة. جد الأحكام كانت غريبة في هذاك الوقت، من إعدام إلى أشغال شاقة لمدة سنة، ولكن القضية ظلت محض اهتمام لسنوات كثيرة. ومن بعدها صارت الكثير من التغييرات في القانون البريطاني، وضافوا أحكام خاصة بالقتل الغير عمد اللي أساسا ما كانت موجودة من قبل. على العموم انتهت قصة سميث بنجاته من حكم الإعدام، بس نسينا شيء مهم وأهم شيء بالقصة. للحين ما خلصت القصة، منو شبح قرية هامر سميث؟ في عدة نظريات طلعت بخصوص الشبح، والمعلومة المهمة اللي لازم نعرفها أن النظريات مرات تكون صحيحة مرات تكون خاطئة، هي مجرد نظريات تنقال، والشيء المقنع اللي يقنعك أنت تصدقه. النظرية الأولى تقول أن الشبح ما هو إلا صانع أحذية اسمه جراهام. جراهام كان يحاول يخوف بعض الموظفين عنده بأنه يلبس بطانية أو شرشف أبيض ويهاجمهم بالليل، فتم القبض عليه سنة 1804 بتهمة إزعاج الناس. وقال جراهام إنه كان يلبس الشرشف بس علشان يخوف بعض الموظفين عنده، لأنهم كانوا يقولون قصص رعب حق أطفاله، والأطفال ما كانوا يقدرون ينامون ويبتلش فيهم هو. بس يقول أنا ما كنت أخوف سكان القرية، بس كنت أخوف موظفيني. هو فقط كان هدفه إنه يدافع عن أطفاله. يقول ما توصل فيني إني أهاجم مرة حامل وأذبحها. وذكر جراهام إنه حضر جنازة توماس، وبعض المصادر تقول إن جراهام كان مسؤول عن ظهور واحد فقط للشبح، إنه كان لابس لبس الشبح، يعني مرة واحدة تنكر فيها. وهذا يخلينا ننتقل للنظرية الثانية. النظرية الثانية تقول إن الشبح ما يرجع لشخص واحد، وإنما لعدة أشخاص. إنه يكون في شخص واحد طلع مرة في ملابس الشبح وصار يخوف سكان القرية، وبعدها صاروا الناس يقلدونه. بين فترة وفترة يطلع شخص يتنكر بلبس الشبح ويخوف الناس من باب المتعة والمرح. ممكن تكون مجموعة منظمة، أو ممكن يكون أفراد متفرقين ما يعرفون بعض. نقدر نقول إن النظرية هذه شوي منطقية. المهم خلونا ننتقل للنظرية الثالثة. وشنو تقول؟ النظرية الثالثة هذه تعتبر من أغرب النظريات اللي الناس قالوها، إن الشبح يعتبر شبح حقيقي، وإن هذا الشبح اللي كان يطارد سكان هامر سميث فهو شبح فعلا، وإن لما صارت الجريمة اللي مات فيها توماس الشبح ارتاح واختفى من بعدها. ما ندري انتم شنو تشوفون، لأن فعلا الشبح اختفى بعد ما انقتل توماس وانسجن سميث، لكن الشبح رجع مرة ثانية في سنة 1824، ويقال إن هالمرة رجع وفي إيده خطافات وكان يشعل النار من حلجه. وبعدها اتضح إن هذا شاب مزارع وتم القبض عليه. وفي سنة 1932 شافوا بعض سكان هامر سميث الشبح، كان يلبس ملابس بيضة وعنده مخالب طويلة وحادة وكان يتسلق فيها الجدار. هل هذا حقيقي؟ بعض السكان المحليين في هامر سميث مؤمنين بأنه حقيقي، ويزعمون أن كل 50 سنة يزور هذا الشبح للقرية بملابسه البيضة في منتصف الليل أول ما يكتمل القمر، ويكون متواجد تحديدا في ساحة الكنيسة عند مقابر القرية. وبعد ما سمعنا كل شيء عن هالقصة يبقى شبح هامر سميث لغز ما تم حله. فأنا ما راح أعطيكم رأي عن القصة صراحة، أو رأي عن الشبح وشنو هو ممكن يكون. أنا أحب أقرأ آراءكم كلها تحت بالكومنت، لأن أستمتع لما أقرأ آراءكم. فأنتوا فسروا لي شو تتوقعون هذا الشبح. هل هو شبح حقيقي؟ هل هو روح الشخص اللي انتحر؟ هل هو ممكن يكون شخص متنكر بشكل شبح وقتل هالأشخاص؟ شو تتوقعون؟ أبي أسمع كل نظرياتكم. فبس لهني وصل لنهاية مقطع اليوم. أتمنى عجبكم وأتمنى استمتعتوا. فإذا استمتعتوا وعجبكم مقطع اليوم لا تنسون تنشرونه بكل مكان، لأن هذا يعتبر دعم لي، وتسوون لايك. فبس ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.